هاي الغسالة بيها فريش كير، لحد 6 ساعات ورا ما يخلص الغسل كأنه اكو واحد دا يدير باله على هدومك حتى تصير جاهز وتطلعها. الفريش كير ورا ما يخلص الغسل يسوي لك شغلتين سوا، اولا بحركة بطيئة ومتقطعة ما يخلي الهدوم تتكوم وتتعقج، ثانيا يبخ بخار على الهدوم وهذا يمنع الريحة المو طيبة وينعم الهدوم. يعني اذا ما صار لك فرصة تطلع الهدوم رأسا ورا الغسل ابدا لا تشيل هم، لا يتعقج ولا يصير بها روائح كريهة.